Vincent, est-ce que vous êtes satisfait du résultat du match? Bon, je suis très content pour le résultat de mon équipe. Depuis le matin, j'étais avec eux à l'hôtel. Je les ai monté le moral jusqu'à ce qu'on est arrivé jusqu'au stade. Même dans le vestiaire, j'ai parlé pas mal avec mes équipiers. Bon. Dieu merci, on a gagné le match. On attend le match de retour. Merci. كلمتين يوسف، satisfait بال résultat في l'aller؟ بطبيعة الحال، مادام ماركينا وما قبلناش، surtout satisfait على الاخر. حسينا ال Club Africain وقفت بعد البونتو، ما جازفتش في الهجوم. هل الخطة التكتيكيه من l'entraîneur ولا انتم الجوارات حبيتوا؟ مش ناخذوا risque، كيما نجموا نماركيو كيما نجموا يماركيونا، ونحن رابحين واحد بلاش، معناتها مش في صالحنا باش ناخذوا risque هذا. واحد بلاش خير من اثنين بواحد. كلمة على match ال retour، كيفاش يكون حسب رايك؟ ماتش مش سهل، لا علينا لا عليهم، donc اللي باش يكون حاضر ومركز خير هو اللي باش يربح. ان شاء الله باش نحضروا كما يلزم، مازال لنا mi-temps، معناتها نكملوا match ال retour، ما نقبلوش ان شاء الله نروحوا بال finale. ميرسي يوسف، عايش، merci عايش. Satisfait من ماتش، من ال résultat نتاع اليوم؟ والله satisfait، معناها مقابله ما سهلة وهذا دور النهائي، الحمد لله ماركينا وما قبلناش. بلال، كل match presque في خطه جديده، مرة ايمن، مرة في وسط الدفاع، هل لقيت صعوبات في التاقلم مع كل مرة كل match وال poste نتاعك؟ والله كما قلت قبل، انا معناها على ذمه النادي الافريقي، شو نقول لك، يلعبوني arrière، يلعبوني في l'axe، المهم نقدم اللي عليا ونقدم مباراة باهية وكهو، ما عنديش حتى مشكل معاه. كيف تشوف مباراة retour؟ لا، نتصور باش تكون اسهل من المقابلة ذي، خاطر نتصور باش يطلعوا غادي يحاولوا ماركيو، باش يخليوا فراغات التالي. ان شاء الله احنا معناها نحاولوا نماركيو لهم وننتصروا ان شاء الله في المغرب. سي ما مشاش هو معناها بالنسبة لنا احنا معناها عملنا المطلوب اللي هو معناها ربحنا، l'essentiel ماركينا وما قبلناش. Surtout تعرف اللي معناها في ال 11 اللي لعبوا اليوم معناها 90% من مجموعة اول مرة معناها باش تلعب finale. يظهر لي حاجة باهيه نسميها انا score معناها باهي، وما زالت فما ماتش اخر معناها في المغرب، ان شاء الله باش نكونوا حاضرين كما يلزم، ان شاء الله باش نروحوا بال titre هذا. مباراة العودة، الرقيعي والحديدي غايبين مرة أخرى، سوء الحظ بالنسبة للفريق. والله يظهر لي والله في ال coupe هذه ما فما حتى ماتش يظهر لي لعبناه كاملين. كما تشوف اليوم finale عندنا 16 لاعب كهو، حتى على البنك ناقصين. Donc جارينا قبل ماتشات في نيجيريا وفي برشا déplacement ات وعرفنا كيفاش نربحوا. ان شاء الله يظهر لي finale توا ما قعد ما مازال كما يقولوها 90 دقيقة، و titre هذا كما قلت لك بلاد كامل تستنى فيه عنده 12 سنة، ان شاء الله بقدر ربي نحن نجيبه من المغرب ان شاء الله. شكرا. ال coup franc زهير، برشا حظ اليوم كان عند مع الحارس. والله ما دخلتش في l'aller، ان شاء الله تدخل في ال retour وكاو، باش نعملوا انا عطيتها حقها وكاو، معناها gardien كان واقف مليح، مسها شوية ضربت على poteau وكاو. défenseur ات نتاع الماس نجموا l'attaquant ات ان شاء الله نتاع ال Club في match ال retour معناها مباغتين، يظهر لي يلعبوا برشا، يقدموا برشا، ينساو رواحهم عريانين برشا من تالي. والله prenables على الاخر، معناها احنا في الفيديو معناها قبل الماتش قرينا نقاط القوة نقاط الضعف، لكن معناها فما فترات الماتش معناها on n'a pas osé معناها باش نمشيو لقدام، خاطر تعرف عندنا برشا ملاعبيه تنقصهم l'expérience، donc كي ماركينا 1-0 حبينا نستحفظوا شوية، فهمت؟ Donc ان شاء الله في match ال retour باش تبدل برشا حاجات. عايش خويا. ما تقلقتش اليوم من l'entente مع يعقوبي، surtout ما تارينا المغاربة يطولوا ياسر في الكره على l'axe تاع ال Club؟ لا بالعكس، انا وياه من قبل لعبنا حتى مع بعضنا في l'équipe nationale olympique، لعبنا مع بعضنا ماتشوات، ولعبنا زاده في الكاف، زاده في ال poule ات لعبنا، الحمد لله لقينا معناها رواحنا مع بعضنا، ça va الحمد لله يا ربي. كيفاش عشتوا ال pression تاع 50000 spectateurs؟ والله pression معناها pression معناها تقبل، معناها عشناها ça va، معناها تقبلناها بالكدا، الجمهور كان معنا الحمد لله اليوم من اول دقيقة لاخر دقيقه، الحمد لله عاونونا باش معناها نجمنا نربحوا اليوم. ان شاء الله مازلت pas باش نكملوا نهزوا ال coupe هذايا، ان شاء الله يا ربي نمشيو للمغرب ونجيبوا ال coupe ان شاء الله. ان شاء الله. مهدي، cinquième match من غير ما تقبل Club Africain حتى بونتو، باش تفسر الحكاية هذه؟ والله نفسرها معناها نخدموا، قاعدين نخدموا بالكدا، قاعدين نخدموا بالكدا بالكدا، surtout في ال défense. معناها ملي جا سي فوزي معناها اكثر حاجة ركز عليها هي défense، خاطر معناها النادي الافريقي عملناه ما كانش عنده معناها بصراحة ما ال défense نتاعو معناها قبل برشا اهداف. الحمد لله معناها قاعدين نخدموا، والحاجة الباهيه معناها اللي خلتنا نتحسنوا بالكدا انه العباد الكل معناها من اول مهاجم لل gardien العباد الكل دافع، هذيك هي اللي خلت النادي الافريقي يتحسن للتالي. ال retour صعيب ولا في المتناول؟ Partie اي مباراة معناها باش تكون صعيبة، ما بالك finale وفي المغرب، partie صعيبة، ان شاء الله في المتناول ان شاء الله يا رب. تسجيل الهدف منذ الدقيقة السابعة سهل عليكم الامور ولا صعبة؟ والله ذاك اللي دخلنا عليه من الاول، معناها دخلنا باش من الاول نماركيو بونتو. انا نشوفها معناها سهلت علينا ال partie ونحت علينا ال pression اللي كانت علينا من اول ماتش. ما استغلتوش النقص العددي بعد خروج الزكروك. والله صحيح، بالرغم معناها في الاخر بعد ما خذاو الورقة الحمراء نزلنا، جات كره نتاع وجدي على ال barre، كنا صحيح نجموا نعملوا ما خير. 1-0 مش خايبة، ان شاء الله في ال retour نكملوا ان شاء الله. équipe فنية للمغرب في دور كره مليح خاصة في وسط الميدان، باش يقلقهم برشا في العودة. صحيح، ال milieu نتاعهم كورجي بالكدا يشدوا الكره مليح، وحتى les attaquants نتاعهم معناها عندهم qualité باهين، يعرفوا يعملوا des appels باهين. معناها باش لازمنا نحضروا روحنا بالكدا باش نقدموا partie باهيه في ال retour ان شاء الله. شكرا لك. تونس ما يقبلش بونتو. والله زعما ما يقبلش. والله العلم عند الله، يظل ال club ما قبلتش، مش كان ايمن ايوب، يظل لي خدمة كبيرة من ناحية دفاعية بارك الله فيهم، يعني الاولاد الكل مش كان انا، وان شاء الله نواصلوا في الماتش في ال retour نتاع ال finale ان شاء الله. ال défense تاع ال club تو ماشي مليح، ال défense تاع ال club مستحقوا الفريق يعني في ماتش ال retour اكثر من اي وقت. bien sûr، يظهر لي هذه اخر مقابله وصلنا للعين، وان شاء الله نكملوا نخدموا كما خدمنا يعني في المقابلات الاخرانيين، ان شاء الله ما نقبلوش، وان شاء الله المهم نهزوا ال titre. الجرينتا كانت حاضره اليوم في ال mi-temps الاول، شفنا بعض التراجع في ال mi-temps الثاني، وخاصة الافريقي ما استغلش النقص العددي نتاع الزكروم. اكيد، لا بالعكس احنا شفنا يعني خدمنا مليح من الناحية الهجومية كي خرج يعني زكروم يعني ورقة حمراء، بقى ما كانش فما réussite، هم سكروا اكثر يعني التالي، mais تبقى ديما نتيجة ايجابية، والمهم ما قبلناش اهداف اليوم. ال malchance نتاع ال club تتواصل حتى في ماتش ال retour ضد الماس بغياب الرقاعي والحدادي. والله الحدادي مو عنده deuxième، mais شاكر مش شاكر عنده deuxième. كاو خويا تعرف احنا كل ماتش ينقصونا زوز، نعرف الماتش هذا ايزيكيل وورقة وسلطاني كيف كيف، زوز ولا ثلاثة ملاعبيه يعني على البنك وسامي. راك تشوف خويا يظهر لي احنا déjà كي وصلنا finale يظهر لي انجاز، لكن احنا ثقتنا في رواحنا كبيرة ان شاء الله باش نفرحوا جمهورنا. الحمد لله défense تاع ال club خدمة مليح تو في ماتشات تقريبا الليل الكل لعبتهم هنا في تونس ولا ماتشات ال retour ما قبل حتى بونتو ال défense نتاع ال club، défense اللي باش يكون معاملين عليه برشا جمهور ال club في ماتش ال retour. والله ان شاء الله نكونوا في مستوى ثقة جمهور النادي الافريقي، وان شاء الله نكملوا على المنوال هذا، وان شاء الله نجيبوا بقدره الله ال titre من المغرب بالذات. حسب رايك شنو الحاجة اللي ما خليش ال club يمركي الثاني والثالث اليوم رغم النقص العدد اللي لعب به المغرب الفاسي؟ والله فما شفت كرة ضربت على ال barre، زوز كرة ضربوا على ال barre، فماش زهر معنا، ان شاء الله بقدرة ربي في ال retour تمشي معنا خير الكرة وان شاء الله نسجل. مرة أخرى يظل محمد علي ال club باش يلعب ناقص في ماتش ال retour، l'effectif ديما نتاع ال club من بداية المسابقة هذيا بين 16 15 ملاعب 17، حتى مرة ما ورقة المباراة ما تعبات عند ال club، مرة أخرى الحدادي والرقاع مش يكونوا حاضرين. والله l'effectif توا قداش من مرة منقوصين، اما الحمد لله عرفنا كيفاش نتعاملوا، ان شاء الله ما عندنا مازال تو مازال عندنا partie بركة، ان شاء الله نعرفوا كيف نتعاملوا معاها، وكما نقولوا وصلنا للعين توا وخايبه كان ما نشربوش، ان شاء الله بقدرة ربي نكملوا نتعاملوا مع الظرف هذا في ماتش ال finale ان شاء الله ونجيبوا ال titre. 90.